قانون الماليه هو القانون اللي تيحدد ميزانيه الدوله ديال العام، يعني ملي غتجيب الدوله الفلوس وفاش غادي تصرفهم من 1 جونفي حتى ل 31 ديسمبر. مجموعه من الاسئله كتطرح: شنو هو قانون الماليه ومناش كيتكون؟ شنو هو مشروع قانون الماليه؟ كيفاش كندوزو من مشروع قانون الماليه لقانون الماليه؟ وشنو هو قانون الماليه المعدل؟ معكم المهدي فروحي، استاذ جامعي في الاقتصاد والماليه، وفي هذا الفيديو غادي نجاوبكم على هذه الاسئله. قانون الماليه او لا لوا دو فينانس هو القانون اللي تيحدد منين غتجيب الدوله الفلوس وفاش غادي تصرفهم المده ديال العام. داكشي علاش كل عام تيكون عندنا قانون ماليه جديد، قانون الماليه ديال 2023 ديال 24 ديال 25 ديال 26. منين كتجيب الدوله الفلوس او موارد الدوله ممكن تكون من الضرائب او الرسوم، لي زامبو اي تاكس، بحال الضريبه على الارباح، لامبو سور لو ريفوني، على الشركات لامبو سور لي سوسيتي، لا تي في ا، من الغرامات او لي زاموند، من المساعدات والهبات اللي كتوصل بها الدوله، مداخيل املاك الدوله، بيع المنقولات والعقارات ديال الدوله، والخلاص ديال الكريديات اللي عاطيه الدوله. اما بالنسبه لفين كتصرف الدوله الفلوس او التكاليف فهي كتقسم لثلاثه: نفقات الميزانيه العامه، نفقات ميزانيه مرافق الدوله المسيره بصفه مستقله، ونفقات الحسابات الخصوصيه للخزينه. نفقات الميزانيه العامه اللي هي النفقات العامه ديال الدوله وكتقسم حتى هي لثلاثه: نفقات التسيير اللي هما الفلوس اللي كيتصرفوا في تسيير الادارات والمصالح العموميه، مساهمات الدوله في انظمه الاحتياط الاجتماعي والتقاعد، لي كوتيزاسيون في لي كيس دو سيكوريتي سوسيال وفي لي كيس دو روتريت. النفقات اللي خاص الدوله تخلص ملي المحكمه كتحكم عليها انها تعوض شي طرف، واللي هي النفقات المتعلقه بتنفيذ احكام قضائيه صادره ضد الدوله، والخلاص ديال الموظفين والاعوان. وهنا خصنا نعرفوا ان المناصب الماليه، يعني الدوله شحال غادي تخلق من منصب شغل في الادارات العموميه، ما يمكن يتحدد الا في قانون الماليه. النوع الثاني من نفقات الميزانيه العامه هي نفقات الاستثمار، لي ديبونس دانفستيسمون، اللي كتكون من الاستثمارات اللي كديرها الدوله، المخططات التنمويه الاستراتيجيه، والبرامج اللي كدير الدوله على سنوات، اللي هي البرامج متعدده السنوات. وهنا خاص نعرفوا انه الى فرضتها الظروف الاقتصاديه والماليه فممكن ان الحكومه توقف تنفيذ نفقات الاستثمار. والنوع الثالث من نفقات الميزانيه العامه هي النفقات المتعلقه بالدين العمومي، يعني داكشي اللي كتخلص الدوله ملي كتسلف، وفيه الجزء اللي كتخلصوا الدوله من الكريدي اللي هو لامورتيسمون دو لا ديت، والجزء ديال الفائده اللي هو لانتيغي. نفقات ميزانيه مرافق الدوله المسيره بصفه مستقله اللي هي نفقات ديال واحد المؤسسات ديال الدوله اللي كتكون مستقله ماليا، بحيث ممكن يكون عندها مداخيل ديالها خاصه كتغطي بها المصاريف ديالها، وهذه المؤسسات كتسمى مرافق الدوله المسيره بصفه مستقله، لي سيرفيس دو ليتا جيري دو مانيير اوتونوم او لي سيغما. وفي 2023 كان في المغرب 171 سيغما، بحال مراكز تحقن الدم، المعهد الوطني للصحه، المديريه العامه للارصاد الجويه، والمديريه العامه للطيران المدني. نفقات الحسابات الخصوصيه للخزينه لي كونت سبيسيو دو تريزور، واللي هي حسابات ما يمكنش تدار في الميزانيه العامه لانه مثلا عندها طابع خاص، بحال حسابات الانخراط ديال المغرب في الهيئات الدوليه. ملي يتم التصويت على قانون الماليه فهو تيكون غير مشروع وكيتسمى مشروع قانون الماليه، لو بروجي دو لوا دو فينانس. مشروع قانون الماليه كيتصاوب على اساس مجموعه من الفرضيات الواقعيه والمبرره، واللي كتقدر تحدد شحال ممكن الدوله تدخل ديال الفلوس وشحال ممكن تصرف. وهذه الفرضيات كتعتمد على توقعات النمو الاقتصادي، توقعات التغيرات ديال اثمنه المحروقات والمواد الاوليه، توقعات نسبه التضخم، والتوقعات ديال الجفاف او الشتاء. الوزير المكلف بالماليه تيوجد كل عام مشروع قانون الماليه على حسب التوجهات العامه ديال المجلس الوزاري. قبل من 31 جويلية في كل عام تيقدم وزير الماليه للجنتين المكلفه بالماليه في مجلس النواب وفي مجلس المستشارين الاطار العام ديال مشروع قانون الماليه، اللي فيه الوضعيه الاقتصاديه الوطنيه، فين وصل قانون الماليه ديال العام، المعطيات ديال السياسه الاقتصاديه والماليه ديال البلاد، والميزانيه المبرمجه ديال 3 سنين الجايه. وقبل من 20 اكتوبر تيتحط مشروع قانون الماليه في مجلس النواب وكدرسوا اللجنه المكلفه بالماليه ديال مجلس النواب. مجلس النواب عنده 30 يوم من نهار كيتحط عنده مشروع قانون الماليه باش يصوت على المشروع ويقترح شي تعديلات اللي كيصوت عليها. من بعد هاد 30 يوم فالحكومه كتقدم هذا المشروع اللي تصوت عليه لمجلس المستشارين اللي عنده 22 يوم باش يبت في المشروع، وإلا كان شي تعديلات يصوت عليها. كيرجع من بعد المشروع لمجلس النواب اللي عنده 6 ايام باش يدير بت نهائي في مشروع قانون الماليه.
في 2020 مع كوفيد الفرضيات اللي تبنى عليهم قانون الماليه تبدلوا لان الظروف تبدلات. مجموعه من القطاعات ولات خاصها مصاريف اكبر بحال قطاع الصحه وحتى الشركات والقطاع الخاص تاثر. هنا كان خاص قانون الماليه انه يتبدل، ولكن ما يمكنش قانون الماليه يتبدل الا بقانون ماليه معدل او لا اون لوا دو فينانس ريكتيفيكاتيف. وبحكم الطبيعه الاستعجاليه ديالو فملي كتوجد الحكومه مشروع قانون الماليه المعدل خاص يصوت عليه البرلمان 15 يوم من بعد ما كتحطوا عنده الحكومه، 8 ايام باش يدرسوا ويصوت عليه مجلس النواب، 4 ايام باش يبت فيه ويصوت عليه مجلس المستشارين، و3 ايام باش مجلس النواب يدير البت النهائي في مشروع قانون الماليه المعدل. هادو اهم النقط فيما يخص قانون الماليه، مشروع قانون الماليه وقانون الماليه المعدل، ونتلاقاو في الفيديو الماجي.